مساء الخير ولا صباح الخير وقت ما تشوفوا الفيديو. اليوم عندي فكرة تدوير recyclage نتاع les cartons de fromage. كامل نشرو الفرماج هادوك les boîtes، وانا هذه المرة استعملتهم moule à cake. تقدروا تاني ديروا به الخبز ولا اي معجنات. déjà هادوما les moules en carton غاليين، وحنا علاش ما نستعملوش لك اصلا اللي عندنا في الدار. انا كي نشري الفرماج ما نرميهمش، نخبيهم، ندير لهم من الداخل papier de cuisson ولا papier blanc. رانا الصيف وكي نديرو هكا des petits gâteaux à cake marbré ولا autre، يسمى يجو هكا متحوفين وصغيورين. En plus de ça ما يسقامولناش، وتقدري تعاودي تاني طيبي بهم une autre. فكرة تاني شابه تاع pain de mie. انا اليوم الصباح درت لهم cake marbré وقسمتو، درت deux modèles، درت marbré وواحدة اخرى la pâte درت فيها les graines de pavot مع شوية لوز وخلطتهم. تقدروا تعمروا la pâte للفوق ولا شوية للوسط برك. المهم هذه هي الفكرة، وديروا n'importe quel gâteau كيما ال layer cake تاني يجوا هكا en rectangle. وعلاش لا لا، ça sera des gâteaux à emporter ساهلين وما يسقامناش كامل. Recyclage وطياب يطيب parfait، الحق ما شاء الله طابو وجو طريين. ان شاء الله الفكرة تكون عجبتكم وتشاركوها، وما تنسوش ديروا لي اعجاب، بارتاجيو الفيديو، حركة explore. تحياتي للجميع، في امان الله.